السلام عليكم أعزائي الطلبة ديال الاقتصاد. اليوم اوني لو 26 4 2020 غادي نبدا معكم أول درس ديال البروبابيليتي. باش ما نضيعوش الوقت غندخل ديريكتومون في الدرس. بون البروبابيليتي أول حاجة خصكم تعرفوا عليها، تعرفوا الفوكابيلار ديالها باش تقدروا تميتريزيوها أبخي. probabilité واحد لابارتي في المات كدوز لي زيكسبيريونس الياتوار، دونك خصنا نعرفوا شنو هي اكسبيريونس الياتوار. Une expérience aléatoire est une expérience dont on ne peut pas prévoir le résultat avec certitude. ونشرح لكم هاد لابارتي. Une expérience aléatoire هي واحد الاكسبيريونس اللي ما كنقدروش نعرفوا مسبقا النتيجة ديالتها، لو ريزلتا ديالتها. pour la simple raison علاش؟ parce qu'il y a plusieurs résultats possibles. غادي نعطيو un exemple باش تفهموا. عندي هادو 3 ستيلو، ان ستيلو نوار، ستيلو روج، ان ستيلو فيغ. غادي نغمض عينيا وغادي نخلطهم وغادي نحاول نهز ان ستيلو بلا ما نبقى نتحسس فيهم. واش غادي نقدر نعرف لا كولور ديالو افيك سيرتيتود؟ يعني اسكو جو بو بريفوار لا كولور ديال لو ستيلو؟ لا. علاش ما نقدرش نعرف؟ تو سامبلومون لحقاش كاينين بليزيور كولور بوسيبل. دونك هادشي اللي قالت لا ديفينيسيون. ولي ريزلتا بوسيبل اللي كاين هنا، علاش هاد لي ريزلتا لي بوسيبل كاين لو روج، لو نوار اي لو فير. هاد l'ensemble des résultats possibles est appelé univers de possibilités qu'on note souvent oméga. Très bien. دابا غنعطيكم d'autres exemples باش نفهموا مزيان هاد لا ديفينيسيون ديال l'expérience aléatoire. غادي ناخذوا l'exemple ديال une pièce de monnaie اللي هي هادي. une pièce de monnaie كتكون فيها واحد لابارتي اللي كتسمى لا فاس اللي فيها الوجه، ولا بارتي اخرى كتكون فيها سوا النجمه سوا شي كتبه كتسمى بيل. هاد لا بيس دو موني غادي نلوحوها، غادي نفرفروها في السماء وغادي طيح. واش نقدروا نعرفوا الافونس اسكون بو بريفوار كيف قلنا لو ريزلتا افيك سيرتيتود، يعني بالضبط قبل من الاكسبيريونس؟ لا ما يمكنش. حنا غنديروا هاد الاكسبيريونس، انا غادي نقول فاس، دونك ما جبتهاش فيها، ها هي جات بيل. تري بيان. دونك هاد ليكسبيريونس سي ان اكسبيريونس الياتوار. علاش؟ لانني ما نقدرش نعرف لو ريزلتا افيك سيرتيتود. وعلاش ما عرفتش لو ريزلتا؟ لان كاينين بليزيور ريزلتا بوسيبل اسافوار بيل و فاس. و لونسومبل ديال هاد لي ريزلتا هو اوميغا. هنكتبتو سي بيل فاس. شحال فيه من اليمون؟ فيه 2 اليمون. كنقولوا بان كاردينال دو اوميغا ايكال 2. دابا غادي ندوزو لنوت الاكسبيريونس اللي كدار في البروبابيليتي بزاف، وهي ليكسبيريونس ديال لو دي. هذا هو ان دي كيف كتشوفوه. دونك سي ان كوب نيميروتي دو فيه 6 فاس 1 4 2 3، فيه العدد من 1 حتى 5 من 1 حتى 6 5 اي 6. فوالا غادي نلوحو نفرفرو حتى هو. واش نقدر نعرف لو ريزلتا؟ ما يمكنش نقدر نعرف، لان كاينين بليزيور ريزلتا بوسيبل اللي هما 1 2 3 4 5 6. دونك سي ان اكسبيريونس الياتوار. دونك غادي نقول حتى دابا غادي نجرب نشوف حظي. غنقول 5. ندير الزهر اللي عندي كيدير. دونك pour une fois. دونك الا عرفت لو ريزلتا صافي با دير بانني راني عارفو افيك اكزاكتيتود، راني غير قدرت وصافي. دونك هاد اونكور اون فوا هاد ليكسبيريونس سي ان اكسبيريونس الياتوار، لان فيها بليزيور ريزلتا بوسيبل اللي هما قلنا من 1 حتى 6. دونك اوميغا هو لونسومبل 1 2 3 4 5 اي 6، والكاردينال ديالو يعني شحال فيه من اليمون؟ فيه 6 اليمون. تري بيان. دابا غادي ندوزو ليفينمون. غادي نبقاو نهضروا غير في هاد ليكسبيريونس ديال لو دي اللي نيميرو 1 6 اللي حناه، وقلنا واحد لينونسي افوار ان نومبر بير. شكون هما لي نومبر بير اللي كاينين في لو دي؟ راكم كتعرفوهم. كاين لو 2 وكاين لو 4 وكاين لو 6. دونك هما 2 4 6. ان نومبر بير هو العدد الزوجي. هاد لونسومبل هذا 2 4 6 واش راه هو اون بارتي من اوميغا ولا لا؟ اوميغا راه هي، نعاود نكتبها ولا بلا ما نكتبها راكم عقلتوا عليها، هي 1 2 3 4 5 6. دونك اي اون بارتي دو اوميغا. كنكتبوا بهذه العباره بهذه الطريقه. هذه كتعني بان انكلو دو اوميغا، ان جوز من اوميغا. في هذه الحاله كنقولوا بان اي ان ايفينمون. دونك شنو هو ان ايفينمون؟ ما هو الا اون بارتي من اوميغا، من لينيفير دو بوسيبيليتي. غادي ناخذوا ان نوتر انونسي ولا ان نوتر انونسي. B هو avoir un nombre impair supérieur strictement à 3.
شكون هما لي نومبر سوبيريور ا 3 ستريكتومون؟ كاين 4 و 5 و 6 ولكن هما قالوا لنا يكون ان نومبر امبير. لو سول نومبر امبير بين ال 4 و 5 و 6 هو 5. دونك كنقولوا بي ايكال 5. هاد 5 هذا واش سيت اون بارتي من اوميغا؟ وي سيت اون بارتي من اوميغا. دونك بي ايت ان ايفينمون. في هاد الحاله هادي ديال بي في غير ان سول اليمون ستادير الكاردينال ديال بي ايكال 1 كنقولوا بان بي ايت ان ايفينمون اليمونتير. عقلوا عليها ان ايفينمون اللي فيه ان سول اليمون كنسميوه ايفينمون اليمونتير. دونك اون كونكلوزيون un événement est une partie de oméga, c'est-à-dire est une partie de l'univers de possibilités. دابا une fois عرفنا هاد لي نوسيون هاد لي الفوكابيلار ديال هاد لي مو اللي هما اسافوار اكسبيريونس الياتوار و ايفينمون و ايفينمون اليمونتير. دونك دابا غنديفينيو شنو هي لا بروبابيليتي دان ايفينمون. دونك كومون يديفيني لا بروبابيليتي دان ايفينمون؟ الاولى كتكون عندنا اكسبيريونس الياتوار وقلنا اكسبيريونس الياتوار كيكونوا عندنا اكسبيريونس فيها بزاف ديال لي ريزولطا. هذوك لي ريزولطا كنكتبوهم سو فورم دان اونسومبل اوميغا وكنخرجوا لو كاردينال ديالو يعني كنحسبوهم شحال من واحد. من بعد كيعطونا واحد لينونسي كيسميوها ا ولا بي ولا سي. هذيك لينونسي حنا كنحاولوا نقراوها ونخرجوا منها لونسومبل ديالها. كيف قرينا هنا هاد لينونسي ا افوار ان نومبر بير وخرجنا منها هاد لونسومبل هذا. سي لا ميم شوز في لي زيكزيرسيس وفي البروبابيليتي كتكون عندنا واحد لينونسي كنخرجوا منها لونسومبل ديالها ونكتبوه اونتر اكولاد. ملي كنكتبو كنحسبوا لي زيليمون ديالو هذوك هما الكاردينال ديالو كنقيدوا شحال فيه من اليمون. كاردينال دو ا ايكال شحال فيه. طيب بيان. دابا سي هاد ليكسبيريونس عندها بزاف ديال لي ريزولطا بيان سور. هاد لي ريزولطا اللي كيتسموا ريزولطا اليمونتير او ايفينمون اليمونتير كل واحد بوحدو كلهم عندهم لا ميم شونس دو سو بريزونتي. هادي ما نركزوش عليها بزاف مي ليسونسيال بالنسبه لكم ان البروبابيليتي ديال هاد ليفينمون ا راه هي الكاردينال دو ا سي الكاردينال دو اوميغا. هادي هي لا بارتي الاولى. هادي دابا فهمتوا كيفاش كنخرجوا البروبابيليتي. غادي نديرو فيها من بعد كلك اكزامبل وكلك اكزرسيس باش ندوزو لي زوتر نوسيون ديال البروبابيليتي. حاجه اخرى قبل ما نسالي نقولها لكم. هاد اوميغا هذا كاينين فيه جوج حالات. يقدر يكون فيني يقدر يكون اوميغا انفيني. الا كان فيني راه غادي نهضروا على البروبابيليتي ديسكريت والا كان انفيني غادي نهضروا على البروبابيليتي كونتيني. حيت عندكم في البروغرام ديال اس 2 ايكونومي دو غروند بارتي. كاين البروبابيليتي ديسكريت كنديروها ملي كيكون لونسومبل اوميغا فيني وملي كيكون انفيني كنهضروا على البروبابيليتي كونتيني. انتهى الدرس الاول وشكرا على الانتباه ديالكم.